الإخوان، السلام عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة إلكتروباشا. اليوم غادي نكملو السلسلة ديالنا وغادي نشوفو بيلون دو بويسونس دو موتور اسانكرون. شنو هو الموتور اسانكرون؟ ان موتور اسانكرون تريفازي اي اون ماشين كي ترانسفورم لينيرجي الكتريك اون انرجي ميكانيك. شنو كنعطيه لينيرجي الكتريك هنا في هاد البلاكابور، هو تعطينا واحد الروتاسيون، هي الانرجي ميكانيك. هذيك الروتاسيون اللي كنخدمو بها هي اللي كنخدمو بها كيدور لينا شي حاجه، كيدور لنا شي ماشين. تفهمنا؟ pour ce faire le moteur absorbe de la puissance électrique. هنا كنعرفوا لا بويسونس الكتريك شحال كتساوي. لا بويسونس اكتيف هو كياخد لنا لا بويسونس اكتيف ايكال يو فوا اي راسين دو 3 كوس في، لحقاش خدام تريفازي عليها باش داير هاد راسين دو 3. هنا عندنا هاد بي ا هي لا بويسونس اكتيف لونيتي الوات. هنا يو باينه لا طونسيون كومبوزي اون فولت، يعني لا طونسيون اونتر دو فاز هي لا طونسيون كومبوزي. هنا اي كورون اون لين اون امبير. و كوس في هي الفاكتور دو بويسونس سون اونيتي، ما عندوش وحده. دابا هنايا في الانرجي ميكانيك شنو كيعطينا الموتور؟ لو موتور peut alors fournir au système une puissance utile mécanique. كيعطينا واحد البويسونس utile mécanique. la puissance utile égale الكوبل utile fois اوميغا. هاد اوميغا هادي لا فيتاس angulaire égale 2 pn sur 60. عندنا هاد بي او هي لا بويسونس اوتيل لونيتي الوات، تي او كوبل اوتيل اون نيوتن متر، نيوتن فور متر. هاد اوميغا هي لا فيتاس انغولار اون راديان باغ سكوند. دابا غادي نشوفو البيلون دو بويسونس. شنو كنعطيو؟ قلنا في ستاتور شنو كنعطيو للموتور؟ كنعطيو واحد الانرجي الكتريك، هو كيعطينا الانرجي ميكانيك. كنعطيوه لا بويسونس هاد انرجي ايكال اي فوا اي راسين دو 3 كوس في، كنعطيوها ستاتور. شنو كيعطينا في داك الاربر؟ كيعطينا لا بويسونس ميكانيك هي بي ايتيل، هي اللي كنخدمو بها. من بعد ملي كيخرجوا لي بيرتو كتبقى لينا بويسونس ايتيل ايكال كوبل فوا اوميغا. دابا ملي كنعطي انا لاليمونطاسيون الكتريك شنو كيوقع ليا في الستاتور؟ كاين اللي كيوقعوا لي بيرت، كاين واحد الطاقه ضائعه، بيرت فير. هاد بيرت فير كنحسبوها وكتكون عندنا بيرت جول ستاتور. البيرت الطاقه المبدده بمفعول جول في ستاتور اللي كتكون في ستاتور. عاد غادي ندوزو للروتور. دابا هنا باقي غير بارتي فيكس هي ستاتور. هنا عندنا هاد بير جول ستاتوريك شحال كتساوي على حساب لا ريزيستونس اللي يعطيك. الا كان عطيك لا ريزيستونس اونتر فاز كتستخدم هاد الفورميل، وإلا كان عطيك لا ريزيستونس دان اونغولمون كتستخدم هاد الفورميل، وإلا كان عطيك ريزيستونس دان اونغولمون هنا كتشوف الكوبلاج اطوال اولا تريونغل. هنا مثلا في التمرين عطيك هنا ما واخا تكوبلي الموتور اطوال ولا تريونغل ماشي مشكل، ولكن هو فارض عليك عطيك واحد لا ريزيستونس اونتر فاز. عطيك في التمرين اون ان ريزيستونس. هنا عطيك في التمرين قال لك هذيك لا ريزيستونس ماشي دان اونغولمون ستاتوريك او لا، عطيك لا ريزيستونس اونتر فاز، يعني البير جو ستاتور ايكال 3 سور 2 ار اي كاري. فهمنا؟ ما تاخدش انت بعين الاعتبار الكوبلاج اطوال او التريونغل. هي ملي كتشوف لا ريزيستونس اونتر دو فاز ديريكت كتمشي تطبق هاد العلاقه بير جو ستاتوريك ايكال 3 على 2
ار اي كاري. دابا الا كنعطيك لا ريزيستونس دا اونغولمون وانت كتشوف الكوبلاج المناسب، واش ايطوال او لا تريونغل. مثلا هو عطيك الكوبلاج ايطوال وعطيك لا ريزيستونس دا اونغولمون، شنو غادي تستعمل هنا في هاد الحاله؟ البير جول ايكال 3 ار اي كاري. عقلوا عليها مزيان. وإلا كان عطيك لا ريزيستونس دا اونغولمون في حالة انت عندك الموتور مكوبلي تريونغل، كنستخدمو هاد العلاقة البيرجو ستاتور ايكال ار اي او كاري. عقلو مزيان، هادشي غنحتاجوه في التمارين بزاف. دابا ملي دزنا من ستاتور شنو كنلقاو؟ كاينه لا بويسونس ترانسميس او روتور. هذيك البويسونس اللي غادا تمشي للروتور هي اللي غادا تبقى هي لا بويسونس الكترومagnétique. هنا كنسميوها بويسونس ترانسميس او روتور، هي الكوبل الكترومagnétique فوا اوميغا اس. دابا غادي ندوزو للروتور. الروتور شنو كيوقع ليه؟ كيوقعوا فيه ثاني لي بيرد. شكون فيه البيرد جول روتوريك، بيرد جول او روتور، وكتكون فيه هنا عندنا البيرد جول روتوريك شحال كتساوي هي الجليسمون فوا لا بويسونس ترانسميس او روتور. هادي غنقدروا نديروا لها ديمونستراسيون. وكتكون عندنا بطبيعه الحال بيرت ميكانيك. بيرت ميكانيك كيكون هنايا في الروتور على حساب لي رولمون الموتور ضروري غادي يكون فيه لي بيرت. وهنا عندنا لا بويسونس كونستون، لي بيرت كونستون، ماشي لا بويسونس، لي بيرت كونستون كنسميوها لي بيرت كوليكتيف. هي لا سوم ديال بيرت فير بلس بيرت ميكانيك. تفهمنا؟ Enfin, les pertes mécaniques de deux hauts frottements, elles sont souvent regroupées avec les pertes fer. Sur le vocabulaire perte collective. كيسميوها perte collective أو لا perte constant. هي la somme ديال perte fer plus perte mécanique. وعندنا هنايا الروندمون. الروندمون égal P utile sur هي la puissance utile sur la puissance active égale la puissance active moins la somme des pertes. Les pertes fer ou pertes ستاتوريك و pertes mécaniques. المجموع ديال لي pertes اللي عندك نتايا على la puissance active. هذا هو البيلون دو بويسونس، ساهل وما فيه شي تعقيدات. هذا هو اللي نخرجوا به التمارين كاملين. تفهمنا الاخوان؟ كنتمنى الشرح يكون واضح، وإلا كانت شي حاجه ما مفهوماش خليوها لنا في التعليق. كان معكم اخوكم بوشت الباشا من قناه الكترو باشا، والسلام عليكم.